ازيكا؟ عمرك في وسط الشغل وفي وسط المعمعة بتاعته لقيت نفسك تركيزك قليل جدا، مش عارف تطلع الانتاجية اللي انت متعود تطلعها في العادي، ووصلت لمرحلة ان انت فعلا مش قادر لا تتعامل مع اي حد ليه علاقة بالشغل، ولا ان انت تشتغل، ولا ان انت تعمل اي حاجة؟ انت completely drained. احنا من اول ما بنصحى من النوم لحد ما بننام بيدخل في عقلنا كمية داتا مهمة وغير مهمة كبيرة جدا. فالعقل بيعمل ايه؟ بيلاقي نفسه اخد داتا كتيرة ومحتاج يفضي مكان علشان يدخل داتا تانية، فبيبدأ يسقط داتا. هو بيبيك كده اي داتا عنده وتشك يرميها. تيجي بقى حظك ان الداتا اللي هو رماها او المعلومة اللي رماها هي حاجة مهمة وانت المفروض تعتمد عليها، فتلاقي نفسك نسيت. ايه اللي عمل في حاجه زي كده؟ ان انت تعمل حاجتين: ان انت تبقى بيكي جدا، ايه الحاجات اللي انا محتاج فعلا اشغل بيها دماغي وافكر فيها واخدها كداتا، كلم فلان علشان الداتا دي انت تقدر تتصرف معاه فيها، ودي بالنسبه لي انا مش محتاج ان انا انفولف فيها واعرف المعلومه دي، لان هي فعلا ممكن تبقى اوفرويلمد عليا او تبقى ضاغطه عليا. دي اول نقطه. عمرك فكرت ازاي تقدر تتحكم في افكارك؟ صعبة صح؟ ازاي تقدر تختار الفكرة اللي بتيجي في دماغك وتسمح لها ان هي تستمر، او ان انت توقفها وتقول لا انا مش هفكر فيها دلوقتي؟ هي حاجة صعبة ولكن مش مستحيلة، محتاجة بس شوية براكتسنج معينة بطريقة معينة، ولكن انت لو عملتها it's life changing، هتأثر على حياتك بشكل كبير جدا. ده ايه علاقته بكلامنا؟ ده في صلب القضية، ان انت هتيجي عليك وقت محتاج تتشيل اوت، تفصل تماما. وعشان تفصل لازم تعرف تتحكم في افكارك. ليه بقى؟ لان انت بيبقى عندك هم ما يتلم، عندك حاجات قد كده في الشغل، ممكن توقف مكالمات، ممكن ما تتكلمش مع اي حد ليه علاقه بالشغل، ولكن عقلك still overwhelmed بالشغل. فمش كفايه ان انت تقفل موبايلك او ما تكلمش اي حد ليه علاقه بالشغل، ولكن مهم جدا ان انت mentally تشد الفيشه. الخلاصه يا صديقي، اول حاجه ان انت محتاج تنقي كويس ايه الداتا او ايه الحاجه اللي في الشغل اللي انت تاخد من وقتك وتفكيرك علشان تعملها، وايه الحاجات اللي لا ممكن حد تاني يعملها. رقم 2 ان انت تفصل تماما، مش بس ككوميونيكيشن او كمجهود، ولكن نفسيا وعقليا. واوعدك ان انت هترجع اقوى من مكان. لو عملت الريستارت ده مع كل بدايه اسبوع هتلاقي نفسك فريش وعارف ومركز وقادر تلم خيوط اللعبه في ايدك، لان انت عملت ريتشارج، انت شحنت نفسك، انت ما بقتش دريند زي الاول. لكن الاكسسيف وركينج او ان انت تتحول لوركهوليك لمجرد ان انت شايف ان ده لمصلحه الشغل، انت كده يا صديقي بتضر بالشغل ومش بتفيده وبتضر بنفسك، وهتموت ناقص عمر. مفيش حد بيجيب اخره، الشغل ما بيخلصش، الشغل طول الوقت، طول ما احنا عايشين هنشتغل. احنا مش عايشين عشان نشتغل، احنا عايشين عشان نعمل حاجات كتير، والحياة ليها جوانب تانية كتير. لمزيد من الحكم الواعظة الجميلة اللي انا بقولها في كريم دولا كريم، حاجات ليها علاقة بالفلسفة والسايكولوجي والهندسة، انتظرونا.